قناة جديدة. أنا ناشئة من قناة حسان وعائلته. اليوم راح أفتح الهدايا اللي جابت لي إياها ماما. يلا يلا ويانا. هاي هيجي كلش حلوة. هاي اللعابة شفناها بالنت. سنفتح هاي أول وحدة، نفتحها من هنا. ما حد شاف، ما حد شاف. راح نفتح هاي. هذا الجدر. تعال ناخذ الجدر الثاني. هاي طاولة مو جدر، جدر وطاولة. هسه هاي الطباخ، هاي بيها باتري بس لا، هاي بيها، هاي تشتغل بس لازم باتري. هذا الطباخ، هاي الغسالة، وهذا الفرن، بيتزا وبرجر ودجاج. وهسه نجي على الهدية الثانية. نفتح، نطلع شوف، هاي عصا رجلها، نطلعها، نطلع رجلها. هاي اللعابة. أنا زعلانة، أريد آكل طعام. اللعابة سميتها حسناء. هسه راح أراويكم الصوت، الصوت كلش مزعج، هسه راح تشوفون. لما أخبرهم أخبر البيت كله على هاي، أخبرهم. أكو دونتس، خلينا نطبخ دولمة، دولمة أقصد الجدر. وكان نهاية الفيديو، استمتعتوا وحبيتوا، لا تنسون ال like وال share وال subscribe. bye bye.